بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أيمن عبد الحميد من قناة أيمن وفلوج. النهارده هنتكلم عن حاجة ممتعة جدا ولذيذة جدا. أتمنى إن هي تعجبكم. بص يا سيدي، أنا في الفلوج فلوج خفيف كده هكلمكم فيه عن حاجة غريبة جدا. هكلمكم فيها عن الطلاينة واللغة بتاعتهم، لغة الحركة بتاعتهم. أو على الأقل تستوعبوا لو واحد بيعمل حركة قدامكم لحد تاني هو بيعمل إيه وبيقول إيه. هي معاني بسيطه جدا وحاجات بسيطه جدا، بس في نفس الوقت بتفرق معاك كتير جدا. هنا بتحسسك ان انت عارف اللي بيحصل حواليك ايه، وهقول لك ليه كمان في الفيديو. بص يا سيدي، اول حركه بيعملوها الطلاينه لما بييجوا يتكلموا، وبيستخدموها كتير جدا لما يعملوا كده. دي يعني ايه؟ دي يعني فاتن، يعني امشي. اوكي، يعني اخرج من هنا. ممكن حد يكون بيتكلم معاك ويعمل كده. يعني ايه كده؟ يعني فاتن، يعني امشي، يعني اخرج من المكان دوت. واوقات كتير بيعملها يا اما بتبقى بهزار زياده عن اللزوم، ودايما بيعملوها ما بين الصحاب ما بينهم وبين بعض، ودي حاجه مش هتحصل معاك. يا اما لو متضايق جدا، تمام، عشان ما يتنرفزش او ما يقولش حاجه، فبيعمل ايه؟ بيعمل كده، فاتن. حركه كمان هوريها لكم. الطلاينه دايما بيستخدموها، والحركه دي بتستخدموها كتير في المطاعم، وبيستخدموها كتير في الاماكن بتاعت الاكل والشرب. لما حد يعمل كده كده او كده، يستخدم الصابعين دول كده ويعملهم كده. دولت يعني ايه؟ هقول لك يا سيدي. ده يعني بيرفكت، يعني 10 على 10، يعني كل حاجه تمام. تمام؟ يعني لما حد في مطعم يشاور لك من بعيد ويعمل لك كده، انت اعمل له كده. يعني هو بيقول لك كله تمام، انت هتقول له تمام. برضو زي الحركه اللي قبليها، لما انا قلت لك كده يعني بيرفكت، يعني 10 على 10، يعني كله تمام. لو انت بقى عايز ترد عليه، مش عايز تقول له اوكي، عايز تقول له الموضوع نص نص، فتقوم جاي رد عليه ازاي؟ كده كده، يعني نص نص، 50-50. تعالوا نشوف الحركه اللي بعديها. دلوقتي ركزوا معايا، الحركه ديت مهمه جدا. اوكي، دي لما حد طلياني يعملها لك من بعيد لازم تاخد بالك، لانها حركه مهمه. لو حد بيتكلم معاك من بعيد، او حتى مش قدامك وما بيتكلمش معاك بس من بعيد، بيعمل لك الحركه ديت. اوكي، هعملها لكم من الجنب. بيحلق صوابعه بالطريقه دي كده. دي معناها روبالي بالايطالي، يعني ايه؟ حرامي، سرقه. يعني لما حد يعمل لك كده من بعيد، معناها ان في حد حواليك عايز يسرقك. اوكي، او البني ادم اللي بيتكلم معاك عايز يسرقك. اوكي، لازم تاخد بالك من الحركه ديت، لانها اوقات كتير بتحصل في المترو او بتحصل في الاتوبيسات، في المواصلات العامه. بيبقى واحد شايفك من بعيد وفي حد جنبك، فبيعمل لك من بعيد كده عشان تفهم. عشان تفهم ان اللي جنبك بيسرقك، او انت بتتسرق، او اللي بيتكلم معاك او بيتعامل معاك حرامي. اوكي، حذرتكم، ركزوا في كل حاجه. تعالوا نشوف الحركه اللي بعديها. حركه برضو من الحركات اللي بيستخدمها الطلاينه كتير. بيعملوا كده. يعني ايه كده؟ ايه الحركه الغريبه دي؟ يعني بتعملي كده كده. هقول لك انا، لو انا عملتها لكم مثلا ممكن بالطريقه المصريه كتير ممكن تحاول تفهمها. لو انا حد عمل لك كده، يعني ايه كده؟ يعني رغاي، يعني بتتكلم كتير، يعني بيلت ويعجن. هي دي معنى كلمة دي يعني رغاي، بيتكلم كتير. اوكي، فلو حد عمل قدام حد، يعني اتنين بيتكلموا مع بعض وعمل له كده، او مثلا بيبص لك من بعيد لان في واحد مثلا بيتكلم وعمال يتكلم كتير وهو بيشاور لك من بعيد بيعمل لك كده، بيقول لك يعني اللي ده رغاي. لازم تعرف الحركة دي. يعني ممكن يكون في واحد بيتكلم معاك، واحد معدي من جنبه بيعمل لك كده، يعني بيقول لك سيبك منه، ده رغاي. الحركه دي بالظبط زي مثلا الامريكان او الانجليز لما بيستخدموها، يقول لك ايه؟ بلا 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 بلا، يعني رغاي، بلا بلا بلا. تعالوا نشوف الحركه اللي بعديها. حركه كمان بيستخدمها برضو الطلاينه، حركه غريبه شويتين. لما حد يعمل لك كده كده، انت هتقعد تقول لنفسك هو بيعمل لي كده ليه؟ يعني ايه؟ طري؟ يعني مفيش فلوس؟ يعني ايه؟ بس كده معناها باهورة. يعني ايه؟ يعني خايف.
بيقول لك انت خايف، انت خايف او خفت. هي دي معنى الحركه دي. دي كده معناها خايف. شفت يا عم؟ ناس غراب والله الناس دي. تعالوا نشوف الحركه اللي بعديها. الحركه دي برضو من الحركات المهمه جدا والغريبه جدا والمتكرره جدا. لما انت كنت تروح تشتري حاجه او داخل في محل وبتدور على مكان فاضي تقعد فيه، او بتشتري حاجه من بعيد ويكلموا معاك وفجاه يعملوا لك كده. هوريها لكم بالجنب اهي. يعني ايه؟ زي ما احنا عندنا في مصر مثلا نقول له يعني ايه؟ قصدك ايه؟ لا ديت اهي. هنا في ايطاليا مش معناها قصدك ايه. ديت لما هو يعملها لك معناها ان مفيش، يعني الحاجه اللي انت بتدور عليها خلصت او انتهت او مش ممكن. اوكي؟ لا كده. الحركه السبعين دول كده. تعالوا نشوف الحركه اللي بعديها. الحركه دي برضو حركه متكرره جدا. اوكي؟ بتحصل معاك امتى؟ الحركه دي بتحصل معاك لما انت تكون بتتناقش مع حد، اوكي؟ واللي قدامك دوت انت حاولت تتناقش معاه كتير عشان تعمل حاجه او تاخد حاجه او توصل لحاجه، وهو مش عارف يحل معاك، يعني مش عارف يوصلها لك او مش عارف يعمل لك بيها حاجه. فبيعمل لك ازاي؟ بيعمل لك كده. كده significa che cosa posso farci. che cosa posso farci. يعني ايه الحركه ديت؟ يعني هو بيقول لك انا مش عارف اعمل لك حاجه، وانا اعمل لك ايه؟ وانا اعمل لك ايه؟ اعمل لكم الجنب اهي. وانا اعمل لك ايه؟ هي دي معناها بالنسبه لي. يعني لما تلاقي حد من بعيد وهو بيتكلم معاك بيعمل لك كده، هو بيقول لك انا اعمل لك ايه؟ انا مش عارف اعمل لك حاجه. ودلوقتي تعالوا نشوف الحركه اللي بعديها. حركه ثانيه برضو ممكن تتعمل لك لما انت تبقى بتنفذ زياده عن اللزوم. ممكن تلاقيه يقرب منك وبيعمل لك كده. يعني اهدى، وطي صوتك. دي ممكن تكون مفهومه شويه، بس في نفس الوقت لازم تعرف اللي ديت هو قصده بيها اهدى، وطي صوتك. اوكي؟ اهدى. تعالوا نشوف الحركه اللي بعديها. الحركه دي مش عارف هي ممكن تستخدم قدامك ولا لا، بس انا هقولها لك برضو لانها ممكن تحصل. اوكي؟ ممكن تكون بتتكلم مع حد، بتتناقش معاه في مشكله حصلت، اذا كان مثلا فندق او مثلا ممكن الفندق صعب ان هو يعملها لك الحركه ديت لان هم بيبقوا بروفيشنال زياده عن اللزوم. ممكن مثلا تاكسي او اي حد في المواصلات العامه او اي حد في المحل، وانت بتتناقش معاه وقفشتوا في بعض لان الموضوع مش همه الكلام اللي هو بيقوله لك، فهو بيعمل لك ازاي؟ بيعمل لك كده. يعني انا مش هاممني الكلام اللي انت بتقوله. فبيعملوا ايه؟ بيعملوا كده. هوريها لكم بالجنب اهي. يعني بيحرك ايده تحت دقنه كده، بيقول لك انا مش هاممني الكلام اللي انت بتقوله، ما يهمنيش. يعني انت مثلا بيتخانق معاك بتقول له طب خلاص ده انا هتصل بالبوليس، وهو يعمل لك كده. يعني انا ما يهمنيش، اتصل. هي دي معناها. ودلوقتي تعالوا نشوف الحركه اللي بعديها. الحركه دي برضو ممكن تكون ما بتتكررش كتير، بس برضو انا هقولها لك لان هي حركه ممكن تحصل قدامك. لما تكون مثلا بتتكلم مع حد، تمام، وبتحاول تقنعه بحاجه وهو مش مقتنع بيها، مثلا حد في فندق، حد في مطعم، حد في مواصلات، ويجي يعمل لك كده. اظن ان هي مفهومه شويه. كده معناها ايه؟ كده معناها اللي بيقول لك هو انت تمام؟ اللي انت بتفكر ده فيه ده مظبوط؟ انت في حاجه في دماغك؟ هي دي معناها. طالعنا دايما لما بييجوا يتكلموا بيستخدموا حركات وبيستخدموا ايديهم ويعملوا كده وكده وكده، بيعملوا حركات كتير جدا. فممكن نقول هي يعني شبيهه بالمصريين، بس هنا الطليانه بيستخدموها بزياده شويتين، وبتختلف من بلد لبلد ومن منطقه لمنطقه. فانا قررت عن طريق الفلوج البسيط الجميل دوت ان انا اوريك ال10 حركات اللي بيستخدموهم الطلاينه كتير. على الاقل لو انت فكرت تيجي تزور ايطاليا هنا وعملوا الحركات دي قدامكم تفهموا هما بيقولوا ايه.